السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة Cuisine Nina DZ. Moi ça va الحمد لله، نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا bien، صحتكم لاباس. انا الحمد لله في نعمه. جيتكم اليوم خياتي بفيديو جديد. La vidéo تاع اليوم جيتكم بمشترياتي من المواد الغذائية ومواد التنظيف لشهر اوت 2026 مع الاسعار، على طلب الكثير منكم. نعرف بلي بزاف منكم يحبوا يشوفوا هذا النوع من الفيديوهات، يساعدهم باش يعرفوا الاسعار، يقارنوا بين المحلات، وحتى باش يدوا افكار. انا عن نفسي قبل ما نروح خياتي لل supérette نشري، نحاول ندير قائمة الحوايج اللي ناقصيني في الدار، يعني نشوف هكا واش عندي واش ما عنديش، نكتب حاجة اللي عندي ما كان نروح نكتبها في الورقة هكذا. المهم باش ما ننساش الضروريات وما نشريش حوايج ما نحتاجهمش. هكا الواحد باش ينظم المصروف تاعو، يعرف كيفاش يصرف ميزانيته، خاصة في الوقت هذا الاسعار تتبدل من فترة لفتره. هكا باش نشارك معاكم الاسعار في شهر اوت كيفاش راهي دايرة. المواد الغذائية الأساسية تبقى مهمة في الدار، كيما الزيت، كيما الحليب، المعلبات، الياوورت، البيض، عندك الدقيق، عندك هادو لازم لنا في المطبخ، لأنه يسهلوا علينا وما نبقاوش كل يوم محتارين واش نطيبوا وشكون حتى يروح يشري لك من الحانوت. وحتى مواد التنظيف ما نقدروش نستغناو عليهم اكيد، باش ننظفوا بهم، كيما جافيل، كيما صانيبو، لازم هادو في الدار غير الضروريين. في هذا الفيديو خياتي راح نوري لكم كل حاجة شريتها ونشارك معاكم الاسعار. اذا كاين منتج جربته من قبل وعجبني ولا ما عجبنيش، راح نقول لكم رايي بكل صراحة باش تستفادوا نتوما ثاني. خياتي لهنا ياكم راكم تشوفوا، صورت لكم بعض المقتطفات هكا في ال supérette. Supérette هذه ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني تلقاو فيها كلش. المهم خياتي وصلنا la caisse، خلصنا ورجعنا للدار باش ن partager معاكم واش شريت كامل وبالاسعار. يلا نبداو على بركة الله خياتي. اول حاجة كنت شريتها هي les couches لوليدي. Toujours نشري هذه la marque تاع Happy Dry. شريت له هذه المرة numéro 5، ما لقيتش 4، جبت numéro 5. هذه دير السعر تاعها 40 حبه دير ب103,000. اكيد حاجة ثانية شريتها هي بيدون تاع الزيت اليو، 65,000 دير. جبت كيف كيف 2 كيلو تاع السكر، يديروا 9500 للكيلو. جبت 2 كيلو، انا يكفوني 2 كيلو، خير ربي. المهم خياتي جبت كيف كيف هذاك الحمص، 41,000 للكيلو يدير. كاين واحد الرقيق تلاقيت به يدير 28,000، mais قلت لا لا، ندي هذا اللي جاي خشين. Voilà، وجبت لهنا ثاني كيف كيف كيلو عدس، 18,000 ال prix تاعو. لهنا الروز بسماتي كان يدير 25,000، هاد المرة تلاقيت به 22,000. إبا ديت 2 كيلو، أنا كل شهر عندي 2 كيلو تاع روز تاع بسماتي، لازم يكون الروز في الدار. المهم جبت لهنا كيف كيف وحدة ملح شمسي، هذا يدير 4500. طوماطيش ازدهار 400 غرام، هذه دير 18,000. Voilà، عندي باطة كبيرة، قلت هذه المرة نجيب غير وحدة. وجبت لهنايا وحدة مشمش، هذه تاع abricot confiture، دير 15,000. Voilà، جبت لهنا هذا الروز تاع سوبي، يدير 15,000 كيف كيف، هكا كش ما نسحقو، كش ما ندير به ولا les salades. راكم تعرفوا الصيف لازم يحبوا هادو، يعني يحب الروز كامل. جبت لهنا وحده فاميكو 250 غرام، دير هذه 25,000، partout دير كيف كيف. لهنايا سباغيتي سيم، هذه 6000 دير السعر تاعها. المقارون يبيعوا فيه 5500، يعني سباغيتي 6000 والمقارون 5500. لهنا شوكولا، هذه تستعملها بنتي في الحليب تاعها، دير 25,000 السعر تاعها. خل سيدنا، toujours نستعمل la marque بزاف هايلة، نستعملها في la salade كامل، دير 10,000 خياتي. ولا هنا papier cuisson وافا، هذه فيها 10 مترات، دير 17,500. Voilà، خير من تشري وحدة تاع 5 مترات دير ب10,000، يعني اقتصادية. Voilà، لهنايا شريت هذا ال thon تاع الفوتات. ما نكذبش عليكم، ça va مليح في الوسم تاعو، نستعملو هكا في المعجنات. ولا جبت وحده بالطوماطيش. ووحده بالزيت. الوحدة دير فيها 3 ب15 mille، 3 ب15 mille، صافي 6 ب30 mille. جبت الزواتن، جبت الزيتون خضر، جبت قيس 20 mille، جبت زيتون كحل تاني كيف كيف نستعملو في الشلايط وكامل قيس 10,000 خياتي. واكيد كي يخلص نروحو نشرو. لهنايا الياوخت للدراري جبت لهم fort، هذا toujours نجيبه لهم، جاي ماشي حلو بزاف، جبت لهم 8 منه يدير 2005 للوحده. وجبت لهم هذا ديالنا 4 يطيحوا ب7000. جبت لهم choco وجبت لهم كراميل، يعني 4 ب7000 و4 ب7000، voilà صافي 7 ب14,000. وجبت لهم هذاك fort. اكيد كي يخلص نجيب لهم مشتريات الاسبوعية كيما الفرامج، الياوخت، البيض. voilà جبت لهنا ال yaourt nature، جبت 6 علب، 4 بقاو زوج كليناهم هكايا داوهم الدراري يموتوا عليه. المهم يدير 2005. وهذا الفرماج نابولي 400 غرام يدير 19,000. تيب توب هذا 16 حبه يدير 28,000. هذا بزاف الذوق تاعو بنين، شروه لولادكم خير من هذاك اللي يجي تشيزي، هذاك ما عنده حتى بنه البنات، جاي تحضيره غذائية يعني مكان ما كان. تيب توب كيف كيف في les slices، هذا ثانيك بزاف هايل. كنت نشري هذاك تشيزي mais هذا خير منه، يدير 23 mille خياتي. normalement تشيزي يدير 19,000، زيدي هذيك ما عارفه 4000 ولا شحال، وانتي جبتي حاجة مليحة لوليداتك. لهنا هذا البسكويت فيه 3 علب، تلاقيت به promotion، يدير 10,000. هكذا قلت تخصني زعما هكايا اخترت نطيح en panne ولا هكا باش يستقهواو الدراري ولا نمدلهم مع القهوة. وهذا كانت رفداتو بنتي تموت عليه، يدير 5000، هذا اللي يستعملوه في التحليات كامل. وجابو كيف كيف زوج شرشال كيف كيف خياتي، هذا يدير 3000 الوحدة. voilà خياتي. ولا هنا كيف كيف كنت شريت ميرال حبة ال flan، جابت هذا تاع شوكولا يدير 6500 خياتي. sinon انا ما عندي حاجة فيه ال flan في الفطار، نحبو في رمضان، عنده goût خاص. Voilà. ولا هنا شريت هذا ال papier تاع normal نستعملوه، يدير 8000 خياتي، فيه 80 وحده. نضاري نشري زوج يطيحوا لي ب13 mille. Voilà هاد المرة أنا عندي قلت نجيب غير هذه تكفيني. ولا هنا هذه اللحظة الصغيرة كامل فيها 125 غرام دير 15,500. بغيت كاش ما ندير كاش هكا في المعجنات ولا قلت نشري وحدة صغيرة نستعملها. خياتكم تعرفوا الصيف وكامل يبغوا المعجنات وكامل، السما حبيت نشري هكا باش ندير لوليداتي. جبت هادو lingettes هكا نسحقهم كيف كيف، جبت 3 يطاحوا ب15 mille. هادو les lavettes يديروا الوحدة 3000، sinon تحبي تشري 5 ب10,000. انا عندي سما جبت غير زوج هكذايا. Voilà خياتي. المهم وحده باش ما تطيحش en panne في الشهر تاعها و ça y est. Sinon كاين مشتريات الاسبوعية خياتي. لهنا هادو 4 نواره جبتهم ب3000، يعني زوج ب1500. ولا هنا choco دادا فيجيكاو بالحليب 240 غرام، هادي ب18,000 خياتي. Voilà قلت كاش ما ندير كاش تحلية ولا كاش حاجة bien sûr راح نشاركها معاكم في القناة خياتي. وجبت هادو المشاور هادو تاع microfibre، بزاف هايلين يا البنات، هادو الحجم تاعهم صغير يديروا 8000 للوحدة. جبت في هاد la couleur rose وجبت في هادي la couleur jaune، عجبوني les couleurs قلت هيا نجيب زوج. Sinon القماش تاعهم بزاف هايل ومتين، يعني راكم تشوفوا شحال خشان هايلين تمسحوا بيهم وكامل في المطبخ تاعكم اكيد. Voilà sinon لقيت هادوك تاع 5 ب10 mille، mais قلت هذه المرة نحب نجرب انا منتجات جديدة. Voilà مليح الواحد يجرب. جبت لهنا كيف كيف راس الحانوت، جبت قيس 10 mille، جبت هذا الاحمر، كاين زعما اللي يحب الصفر كاين اللي يحب احمر، هي قلت هذه المرة ندي الاحمر. Sinon خصوني توابل واحد اخرين، خصني الهيل ما لقيتش ال supérette، هي قلت مالا كي يروح الزوج يشري لي الخضرة ولا يشري لي من الحوانت واحد اخرين. لهنا سواليس كيف كيف جبت هذه تاع ال colorant يدير 29,000 خياتي، الشابة انا toujours نستعملها في شعري. وجبت لهنا كيف كيف هذه شامبو deux en un دير 11,500. Voilà خياتي، لهنا l'orage هذه ريحتها بزاف هايلة البنات، دير 12 mille. نحب هكايا كل خطره نجرب ماركه، voilà الواحد يسيي، يعني ماشي كل خطره في نفس الحاجه، يجرب منتجات تكون رخيصه، خطره تكون غاليه، كل واحد كل خطره وكيفاه. المهم لهنا بينغو كيف كيف 19500، هذا الازرق، وال vert لقيتو يدير 17500، مانيش عارفه على واش الفرق بيناتهم. المهم انا toujours نستعمل هذا ال bleu، جبت هذه القرعة الزرقاء. قولوا لي نتوما est-ce que كيف كيف يتباعوا 19500 الازرق والاخر يتباع 17500 ولا كيف كيف؟ الله ما على بالي. هذاك صابون liquide تاع اليدين كيف كيف جبتو 12 mille. جافال Bref اكيد فيه لهنايا شحال 900 ml، يدير ب10,000، مليح ينقي، راكم تعرفوا لازم نستعملو l'eau de javel خياتي في دارنا. المهم شباب هاد la marque بزاف هايله. Sinon سانيبو، هذه المرة جبت هذا Brûlex تاع سانيبو، ريحته بزاف مليحه. فتحته كي جيت للدار، يدير هذا غير ب9000، فيه 850 ml يعني. Voilà هذه هي خياتي المنظفات. انا ما نكذبش عليكم ما نشريش زعما بزاف، نسحق نشري غير واش نسحق هكا باش ما تطيحوش في التبذير خياتي. Sinon لهنا تاع الغسيل تاع الحوايج جبت هدايا بينغو بودرة يدير 750 غرام ب26,000. Voilà خياتي، جبت نشيشف كيف كيف، الاخر قدام اللي قلت نخليه للكوزينه وهذا نستعملو للبيوت، هذا يدير ب10,500. Sinon ما لقيتش من هذاك microfibre هذوك الشابين، ما لقيتش، mais المرة الجاية ان شاء الله اذا لقيت ندي. جبت لهنا بلاطو بيض ب51,000، المرة اللي فاتت الشهر اللي فات ب41,000، هذه المرة ب51,000. شفتوا الاسعار كيفاش، تناقض بين الاسعار، يعني كل خطره وكيفاش راح تكون الاسعار. وهكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو خياتي. لهنا la facture كيما راكم تشوفوا، هذه هي كيما راكم تشوفوا، كاين وين دراري جابوا الشيبس وكامل كلاو الياغورت وكامل، طاحت لي la facture 900 و normalement و38,500. اكيد انا toujours voilà يعني dépasse، يعني توصل لي هذيك المليون. كان خاصني دقيق وكامل، سما ما لقيتش دقيق الشباب في ال supérette، هي لازم نضطر ما نشريش منها، نبعث الزوج يجيبهولي من حوانت عادي، كاين واحد la marque يجيب لي منها، سما تشري منها هي تحت مع les épices توصل لك مليون. Voilà نقدروا نقولوا هذا المشتريات كامل بمليون، sinon تقولوا ب940,000 خياتي. لهنا وصلنا ان شاء الله وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله تكونوا استفدتم بالاسعار وقدرت نعطيكم افكار على بعض المنتجات اللي ممكن تشروهم انتم ثاني كل شهر. نحاول نشارك معكم مشتريات، اذا شفتوا هذا الفيديو في هذا الفيديو منتج جربته وعجبكم ولا عندكم منتج تنصحوني به، اكتبوه في التعليقات لاني نقرا تعليقاتكم يا خياتي ونفرح بزاف كي نتبادل معاكم التجارب والافكار. ربي يحفظكم كامل ويبارك لكم في رزقكم ويجعل بيوتكم عامرة بالخير والبركة. شكرا بزاف على دعمكم ووقتكم الدائم خياتي. Voilà خياتي، إذا حبيتوا هذا النوع من الفيديوهات دعموني بال like لأنه يساعد الفيديو باش يوصل بزاف الناس، وما تنسونيش بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يلحقكم كل جديد. بقوا على خير خياتي وتهلاو في روحتكم، وإلى فيديو لاحق إن شاء الله، مع السلامة.